القصيدة بعنوان أم الفخذ تاج وبقية البلدان بلداني. لأم النور يقشعر ليل ووراه، تدنو بالخيل والسرب أطياره، سراج الدجى لها والطراب، سماء أزاح عتمة وأوهام، صخرة البدر بديرانها بين جبل جفنيها صار الزعام، ترنيمة عزف أوتار بذات فؤاد والبحر بعينيها عام، شموخ عز والعنفوان وجد تغدو مودتها نحو سلام. كم من شاعر مر بغصن زيتون جليس القلم والالهام، بلدتي يا مدينة الأحلام يضرب اللحن باسمك والأنغام، ربط بطحوان استدل رحيقها شهدا من فيه الكرام. دع القرافي لها نظم قصيد عجز والصدر لها وسام، أهواك يا بنت عيني سبيل أنفاسك زفير أنام، سيري فالموكب أفئدة ونحن بك فج بحق آرام. قول الجواد ديه إن فعل أمطر سخاء الغمام، من ريشتنا لوحة ماء كقافية النهر لمجراها دام، لم ينتهي عهد غن ما دام في سمائها يطير المنام، صخر الغار إكليل ورد تيجان فوق محياك أعلام. القصيدة الثانية بعنوان رغد. يا طفلتي لا تفزعي، أنت هناك وقلبك معي، إن ضربت دمع الهناء لبقايا العبرات قبلة لأضلاعي، ربوة نرجس والزهر بلد نداء بيت يمين مسمعي، عصفورة مرج والزقزقة زهر هرولت خلف صخور مدمعي، ابتسامة دهر بلثمة عشق أثلجت صدر الغناء بمجمعي، حسناء المدينة سراج ليل لا تسألن سناء بين أرضعي، في قربها شوق فما بال به مرجعي، من هنا أخبرت رغباني ترسم موج البحر الألمعي، بانت بين الرمل كحب قنبل يستدر طريقا بي بقربعي، كم أهواك يا بنت قلبي ستلعبون يذوقني فأسرعي، غدا سيأتي الربيع من جفنك حكاية النسج والنوم مقطعي، نجمة البدر أنت ولم غير القمر يعود مقطعي، هرولي للشمس كقبلة الفجر وانبشي مرجانا، لا لك متسكعي يهزم من لؤلؤة العود بيتا مزهرا بالقوام له فارفعي، يا رايات الحب يا رايات الحب افرفي قد طال الطائر بالاصمعي. وشكرا لكم.